صباح النور بنات. هذا الصباح الاول عندنا في الباطو. هنايا ولدي كنت كنلبس حوايجي، لقيت ولدي عمر الساعه باش يفيق بكري، قلت له نعس لكن بغى يفيق بكري. انا لبست حويجاتي وخرجت باش نمشي نطبع الباسبورات، لكن لقيت البلاصه عامره، ما بغيتش نبقى نتسنى تما، خليت حتى العشيه فاش تكون البلاصه خاويه. وخليكم معنا. صباح النور بنات، صباح البحر، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صراحه انا راه طلعت للفوق غير باش ندير الخاطر لوليداتي، انا ما كنقدرش تاع باش نقرب، هما راه قربوا انا ما قدرتش نقرب. صراحه الجو زوون لكن قضيه مخيفه. ما شاء الله، يا ربي تحفظنا، يا ربي وتحفظ جميع المسلمين، يا ربي توصلنا لوالدينا بخير وعلى خير. صراحه ما نكذبش عليكم البنات، انا ما كنقدرش نطلع هنايا الفوق، راه غير ما خليتش وليداتي يطلعوا بوحدهم وقلت نطلع معاهم باش نقرب هنايا. انتما شوفوا المسافه، باش نقرب لتم ما قدرتش. صراحه البنات دازت واحد التجربه اللي هي زوينه، والحاجه الوحيده اللي فرحتني في هاد الرحله هذه هي وليداتي فرحانين. الحمد لله انا فرحت ولادي هي الفرحه ديالي، وسعاده ولادي هي السعاده ديالي. البنات اللي عندها وليدات الله يخليهم ليها والله يجعلهم من الذريه الصالحه. الحاجه الوحيده اللي خصكم ديروها البنات، الانسان يبروفيتي مع وليداتو، يدوز معاهم وقت زويون. صراحه كيكبروا الوقت كطير دغيا، واللي ما عندهاش الله يفرحها والله يعطيها حتى هي حقها من الوليدات. الوليدات راه نعمه من عند الله سبحانه وتعالى. انا كنشوف وليداتي كيكبروا ما شاء الله. كنتفكر حيت كانوا صغار بحال الا غير البارح، الوقت كطير دغيا. نطلبوا من الله سبحانه وتعالى الله يجعلهم من الذريه الصالحه. هنا البنات قطعت الصوت، علاش؟ حيتاش كان الصوت ديال البحر وكان الريح ما كانش كيتسمع الصوت. وهنايا في هذه اللحظه هذه كنت كندير ستوري، كندير واحد لابتيت فيديو لبنت عمي الله يخليها لي ربي يحفظها ليا، كاع البنات بنات عمامي ربي يحفظهم ليا والله يخليهم ليا. كانوا كيسولوا فيا الطريق كلها، كيسولوا فين وصلت. كنوجه لهم واحد التحيه كبيره كبيره من هنايا، سواء البنات عمي سواء العائله ديالي اولا كاع الناس العزاز اللي كانوا كيسولوا فينا فين وصلنا وكيهزوا الاخبار ديالنا، بغاو يسمعوا الاخبار ديالنا. حيت صراحه اول تجربه نديرها بوحدي مع وليداتي، اول تجربه ننزل بالسياره للمغرب ونهزوا الباطو لمده يومين. شكرا للناس اللي كيسولوا فينا، ما كيسول فيك غير اللي بغاك. الناس كيسولوا عليا وكيسولوا على وليداتي، ربي يحفظهم ليا والله يخليكم ليا كاملين، سواء من العائله ولا سواء من الاصدقاء. ربي يحفظكم كاملين. هنايا كما قلت لكم راني متابعه وليداتي، بغاو يشوفوا بغاو يتمنظروا. الانسان في هذه اللحظه يعيش اللحظه. حنا سبحان الله كنبقاو نكونوا في واحد النهار وكنفكروا في النهار اللي بعده. لا يا البنات، النهار اللي كنا فيه نعيشوه حيتاش ما غاديش يرجع، نعيشوه مع العائلات ديالنا، نعيشوه مع وليداتنا، اكثريه مع وليداتنا ومع والدينا. حيتاش كما قلت لكم النهار الا فات اليوم، مثلا كنهضر لكم على هذا النهار، الغد ليه راه غادي ما غاديش يرجع لينا هذا النهار اللي داز. الانسان يعيش اللحظه اللي راه فيها، ما يفكرش في الحاجه اللي مازال بعيده. كل حاجه بعيده الا وكتجي في الوقت ديالها. البنات ما كنعيشوش واحد النهار ونفكروا في غدا، لا، غدا غادي يجي بالمكتوب ديالو. كل حاجه كتجي في الوقت ديالها وبالمكتوب ديالها. البنات عيشوا اللحظه مع الحباب ديالكم، مع والديكم، مع ولادكم، مع الناس اللي كتبغيو. حيتاش النهار اللي كيفوت راه كتندموا عليه. كنقولوا يا ريت لو كان رجع داك النهار لو كان درت هادي ولا هادي. لا البنات، هذه حاجه وحيده تعلمتها، هي نعيش اللحظه اللي راني فيها. البنات غادي نخليكم مع غروب الشمس. صورت واحد لا فيديو ديال غروب الشمس زويون، وخليكم معايا مازال فيديوهات ان شاء الله، خليكم معنا. وهنايا صراحه لفتني المنظر ديال غروب الشمس ما شاء الله. هنايا في هذه اللحظه هذه طلعت بوحدي الفوق، كنت غير بوحدي مع هذا المنظر ما شاء الله اللهم بارك. واخا انا ما نكذبش عليكم البنات، كانت شداني الخلعه، ما كنقدرش انا على البحر، ولكن منظر زوين ما شاء الله. كتاملي ملي كتشوفي الخلق ديال الله سبحانه وتعالى. وهنايا كما قلت لكم كيف ما كتلاحظوا راني بقيت كنصور حتى اللوقيته ديال الغروب، حتى ما بقات الشميشه كتبان. وان شاء الله غادي نشارك معكم النهار الثاني. انتظروا الفيديوهات اخرين.
كما قلت لكم اليوم النهار الثاني ديالنا في الرحله، وراني درت معكم فيديوهات. دابا ان شاء الله غادي نحط لكم فيديو واحد اخر مورا هاد لا فيديو ان شاء الله. دابا خليكم مع لي فيديو كاملين تكملوا معنا الفيديوهات، ودمتم في رعايه الله وحفظه.